قبل كل موجود والصلاة والسلام على رحمة المهدات سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم ملأ العلا بكماله كشف الدجا بجماله عظمت جميع خصاله صلوا عليه وآله صلى الله عليك يا سيدي يا رسول الله هذا الشاب بعت لي فيديو بعت لي فيلم وصور لي البنات يشطحوا في البريد المركزي وكتب لي قال لي هاك انت افتيت لهم باللي يا جوس الاحتفال بيناير أولا عليك أن تتقي الله أنا ما افتيت لأي إنسان يحتفل بمعصية الله وما افتيت لأي إنسان يحتفل بما يغضب الله يعني راني قلت لك العيد الأضحى المبارك لو كانت احتفل بمعصية الله حرام عليك عيد الفطر لو كانت احتفل بمعصية الله حرام عليك المولد النبوي الشريف لو كان يحتفل بمعصية الله حرام عليهم ولكن ليس المولد هو لي حرام ومشي العيد صغير هو لي حرام ومشي العيد الكبير هو لي حرام ما يفعله العباد هو لحلل أو حرام أنا ما قلت احتفلوا بالرقص أنا قلت إذا ركو حابين يناير يقعد حلال في حلال مئة بالمئة خلوه كما خلوه الأجداد كما داروه الأجداد الأجداد واش داره شكر لله جل جلاله على ما أنعم في الموسم الفلاحي وعلى ما رزق تمني على الله أن تكون السنة القادمة الخير والبركة ثلاثة يتمنون للأطفال الصغار الصلاح والتقوى والبركة والخصوبة والزواد يتمنون لهم كل خير يرموا الحلوة على ريصانهم وربعة الصدقة وإكرام الضيف تجتمع العائلة يأكلوا يحمدوا ربي يختمها بالدعاء ويزيدوا يبعتوا للجيران هذا هو يناير ما تزيد ما تنقص إذا حبيتوا يبقى حلال خلوك ما داره لأجداد الأمازيخ داروا هكذا ولذلك أنعم الله علينا بنعمة أن أول يناير يحتفل به رسميا كان يوم الجمعة والله إنها إشارة ربانية ليس هناك صدفة في هذا الوجود الكل بتقدير الله ربي دلكم يناير يوم الجمعة باشتعلموا بالأمازيغ هم المسلمون والمسلمون هم الأمازيغ لا فرق بين التقاليد الأمازيغية والإسلام صلى الناس وصلوا الجمعة ودخلوا البيوتهم تعشاء وعشاء يناير وحمد ربي وشكره في يوم واحد الإسلام والأمازيغية شيء واحد والحمد لله رب العالمين أنا هذا لي قلت يا جوز الصدقة اجتمال عائلة شكر الله التمنى على الله حمد الله على ما أنعم هذا لي قلت يا جوز والحمد لله لابنات لي حياتهم قعب الفيزو وحياتهم قعب السروال في يناير شفناهم بالجبة المسطورة الأمازيغية شفناهم بالمحرمة يعني يناير حجبهم الحمد لله رب العالمين الرجالي ما شفناهم مش قايب سورة القندرة في يناير لبسوا القندرة تعشدودهم والأمام الصفرة هايلك عاودوا ولوا راني فرحان بعودتكم إلى التقاليد الأمازيغية سعي لي